صباح الخير. صباح النور. شو ابو فؤاد؟ ما في شيء. شلون ما في شيء؟ ليش راح لكان؟ تناقرت انا وياه شوي، حرد ومشي. كيف تخليه يطلع من عنا زعلان؟ ما خطر على بالي انه رح يروح. ما بيصير كريم، شو ما كان السبب ما بصير تخليه يطلع من عنا زعلان. روح لحقه الله يخليك. بيكون راح هلا. لا عم بقول لك هلا شفته على الدرج، ما حله يبعد. روح لحقه.